قل للقوافي تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح. والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة الفرقان بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. الرسول صلى الله عليه وسلم يبين لنا أن المسلم عندما يريد قتل أخيه المسلم لأجل شيء من أعراض الدنيا أو مصلحة من مصالح الدنيا فأنه يكون في النار، والمقتول كذلك يكون في النار. الصحابي رضي الله تعالى عنه نفيع بن الحارث يسأل ويقول: هذا القاتل فما بال المقتول؟ القاتل في النار. هذين كلام عقلاني يعرف ويعقل، لأنه أراد قتل أخيه وقتله، ولكن المقتول مسكين قتل، لماذا هو في النار؟ فالرسول صلى الله عليه وسلم بين، قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. هو كذلك لو تمكن من قتله لقتله، كان يريد أن يقتل أخاه هذا، ولكنه بادر إليه وقتله. فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: القاتل والمقتول في النار، لأن الله سبحانه وتعالى يجازي كل عبد حسب نيته، ماذا كان ناويا وماذا كان يقصد. فإذا كان يريد أن يقتل أخاه المسلم حتى يحصل على شيء من أشياء الدنيا، فالله سبحانه وتعالى يلقيه في النار، لأن قتل المسلم أعظم شيء عند الله سبحانه وتعالى. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لو اجتمع أهل السماوات والأرض في قتل مسلم لأكبهم الله في النار. اجتمع أهل السماوات وأهل الأرض كلهم في قتل مسلم واحد، الله تعالى يدخلهم نار كلهم. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. كيف يريد أن يحصل على دمه؟ كيف يريد أن ينال منه؟ فإذا كان ناويا هذه النية، فالله سبحانه وتعالى يجازيه حسب نيته. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. وعندما سئل عن سبب دخول المقتول في النار، الرسول صلى الله عليه وسلم بين، قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.